بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اجعلني أعظم شكرك وأكثر ذكرك وأتبع نصيحتك وأحفظ وصيتك. رب اجعلني لك شاكرا لك ذاكرا لك راهبا لك مطواعا لك مخبتا إليك أواها منيبا. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لعزته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لملكه، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لقدرته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون علمك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا لا آخر لقائله إلا رضاك. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اجعلني أعظم شكرك وأكثر ذكرك وأتبع نصيحتك وأحفظ وصيتك. رب اجعلني لك شاكرا لك ذاكرا لك راهبا لك مطواعا لك مخبتا إليك أواها منيبا. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لعزته،
والحمد لله الذي تواضع كل شيء لملكه والحمد لله الذي تواضع كل شيء لقدرته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون علمك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا لا آخر لقائله إلا رضاك. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اجعلني أعظم شكرك وأكثر ذكرك وأتبع نصيحتك وأحفظ وصيتك. رب اجعلني لك شاكرا لك ذاكرا لك راهبا لك مطواعا لك مخبتا إليك أواها منيبا. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لعزته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لملكه، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لقدرته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون علمك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا لا آخر لقائله إلا رضاك. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم
اجعلني أعظم شكرك وأكثر ذكرك وأتبع نصيحتك وأحفظ وصيتك. رب اجعلني لك شاكرا لك ذاكرا لك راهبا لك مطواعا لك مخبتا إليك أواها منيبا. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لعزته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لملكه، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لقدرته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون علمك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا لا آخر لقائله إلا رضاك.